الفوز على الامارات وتبعد. اقرب لمنتظر عبد الامير، يحاول تغيير اللعب الى بلند هناك على الطرف الايسر. بلند قريبه لمنطقه جزاء المنتخب الاماراتي. جول! الله يا بلند، الله يا بلند، الله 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 يا بلند حسن. اي روعه، اي مرور، اي تسديد، اي هدف. الله على هدف اول، هدف اول للمنتخب العراقي. الله على بلند حسن، هو من جاء بهدف اول في مرمى الاردن، واليوم ياتي بهدف اخر في مرمى المنتخب الاماراتي. بلند حسن، بلند حسن يثبت وجوده مع المنتخب الاولمبي العراقي. وروعه روعه روعه، الله على هدف، الله على هدف روعه، الله على التمرير على منتظر عبد الامير وعلى المرور لبلند، يسدد بيمينه قوية على حارس المرمى راكان المنهالي، حارس المرمى للمنتخب الاماراتي والعراق الاولى والاردن بالمركز الثاني. هجوم الان ممكن ثاني نهاد، لكن اقرب لحارس المرمى راكان. المنتخب الاولمبي عنده الفرصة ان يتواجد مع منتخبنا الوطني العراق الاول. العراق ورياضة العراق، وان شاء الله الدعم الكبير من الحكومة العراقية للرياضة العراقية، وان شاء الله مقبلين لاستضافة بطولات كبرى، وان شاء الله مقبلين على الانجازات. صالح حميد يعطي الثقة لحارس المرمى، خطيرة لمنتخبنا ونهاد مرت. اوه حسين، منتخبنا الاولمبي لاحظ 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 الاعادة وداخل منطقة الجزاء لمنتخب الامارات. احمد الحمادي كابتن المنتخب الاماراتي الان حسين لاوندي. رمية جانبيه عبد الله البلوشي، وخطا الان من دفاعات الامارات. حسين لاوندي، لاوندي عدي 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 العراق عدي. حسين لاوندي هدف ثاني للعراق، وعدي العراق عدي بهدف حسين لاوندي الى نصف النهائي. العراق هدف اخر، حسين يسجل هدف ثاني لمنتخبنا الاوروبي العراقي، ونفس لاعبي منتخبنا اللي سجلوا في مرمى الاردن يسجلوا في مرمى الامارات. بلند حسن وحسين عبد الله، وهدف ثاني، هدف ثاني لمنتخبنا الاولمبي العراقي في مرمى المنتخب الاماراتي. الله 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 الله، جاءت لحظة التسجيل ويسجل حسين عبد الله هدف ثاني بخطأ دفاع الامارات. لاحظ مر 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 وسجل، مر وسجل، مر وسجل، وحسين عبد الله يسجل ثاني اهداف منتخبنا الاوروبي العراقي في مرمى المنتخب الاماراتي. الله يا حسين عبد الله، الله على المرور، الله على التسديد، الله على لاعب منتخب الامارات ومدافع الامارات كرار محمد، حاول ينطلق للامام. كرار عملية اللف والدوران، ينقل كرة أمامية، ممكن الآن، ممكن ثالث، ممكن ثالث. الموسوي، علي الموسوي، خطيرة خطيرة خطيرة. الله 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 الله، العراق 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 إلى نصف النهائي. ابن العراق علي الموسوي، الموسوي يسجل هدف ثالث لمنتخبنا الأولمبي العراقي. الله على الموسوي، البديل، البديل الناجح، البديل الناجح علي الموسوي يسجل ثالث اهداف منتخبنا الاولمبي العراقي على دينيس، على المنتخب الاماراتي. وهذا علي الموسوي مر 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 بهذه الطريقة ووضعها من تحت الحارس راكان المنهالي ليضع منتخبنا العراقي بهدف ثالث في مرمى المنتخب الاماراتي. الله علي الموسوي، علي الموسوي، علي الموسوي، وهدف ثالث لمنتخبنا الاولمبي العراقي، لمنتخبنا الاولمبي العراقي وعلي الموسوي.